في هذا البرنامج حاولنا أن نكون محايدين، فأتينا بشعائر الشيعة وأصل كل شعيرة متى وأين، ثم أثبتنا أن الشيعة قد أخذوا بعض الشعائر من البوذية والهندوسية وسموها بالشعائر الحسينية، أخذوا بعض الشعائر من اليهودية والنصرانية وسموها بالشعائر الحسينية، وأخذوا بعض الشعائر من الحيوانات كالشعيرة الخنزيرية والشعيرة الكلابية وسموها بالشعائر الحسينية. فانتظرونا قريبا في برنامج شعائر شيعية.